مساء الخير للكل. طبعا الطلاب معودين علي اطلع بالتي شيرت وجينز، هالمره شايفيني بكرافات، حنكون شوي جديين اليوم، اوكي؟ حضرت مدير عام وزاره الاعلام الدكتور حسن فلحه الصديق والزميل في الجامعه، حضرت رئيس مجلس اداره شركه جو فور ميديا السيد سامر معز الدين، حضرات الزملاء الاعلاميين والمشاركين والمشاركات في هذه الدوره الاعلاميه، دوره المذيع المحترف، تحيه طيبه وبعد للجميع. لقاؤنا اليوم هو تتويج لجهود كبيره بذلت على مدى اشهر لاخراج هذا المشروع الى النور. مشروع كان هدفه الاول والاساسي تزويد طلاب الاعلام في كل الجامعات اللبنانيه بالخبره والمهنيه التي اكتسبناها نحن من خلال عملنا في الكثير من المحطات العربيه والعالميه. الفكره انطلقت من الحاجه لهذا النوع من التدريب العملي على كيفيه اكتساب الخبرات المهنيه في مجال التقديم التلفزيوني، والاهم من ذلك فهم اليه صناعه الخبر التي هي اساس تقديم الاخبار والتفاعل معها بشكل محترف. فنحن كخريجي كليات الاعلام افتقدنا لهذا النوع من التدريب خلال مراحل دراستنا، واغلب ما كان يقدم لنا هو مجرد نظريات ومبادئ اساسيه بعيده عن العمل الحقيقي والاحتكاك المباشر بغرف الاخبار ومتابعه الاخبار والتقارير التي ترد في سياق هذه النشرات. الدراسه مهمه بطبيعه الحال، والاهم كان التطبيق الحقيقي لما تعلمناه في الجامعات، وهذا ما لمسناه في اول دوره تدريبيه. لمسنا ان هناك نقص ملحوظ في اوساط المشاركين من الطلاب في معرفه حقيقه ما يجري داخل اروقه محطات التلفزيون خلال مراحل اعداد النشرات والتقارير. برزت ايضا الحاجه لتدريب الطلاب على مراحل اخرى من العمل التلفزيوني، من بينها العمل في الميدان خلال الاحداث المهمه والطارئه. لم نكتفي خلال هذه الدورة أو ورشة العمل كما نريد أن نسميها، لم نكتفي فقط بعرض نظريات عن الإعلام، بل أدخلنا الطلاب في عمق هذا العمل بإيجابياته وسلبياته. فكانت هذه الورشة ورشة عمل حقيقية بالفعل، تضمنت كيفية صناعة الأخبار وإعداد النشرات الإخبارية والتقارير وكيفية العمل في الميدان ضمن بيئة تلفزيونية متكاملة. طلابنا لعبوا أدوارا كثيرة ومهمة خلال هذه الدورة. كانوا محررين للأخبار ومذيعين ومراسلين ومعدين لنشرات إخبارية. كانوا خلية نحل أطلعناهم خلالها على كل خطوات هذا العمل. لم نكتفي بذلك، بل أطلعناهم أيضا على كيفية التعامل مع الإعلام الجديد، السوشيال ميديا، ومع وسائل التواصل الاجتماعي بطبيعة الحال التي أصبحت الآن من أهم الوسائل الإعلامية. تحول خلالها الجميع إلى صحفيين ومراسلين ومتابعين للحدث من خلال صفحاتهم الخاصة. من الأمور المهمة التي زودنا بها الطلاب في هذه الورشة أيضا عدم إغفال المصداقية والمهنية خلال عملهم في المستقبل. العمل الإعلامي يحتاج، خاصة في هذه المرحلة التي تغيرت فيها المقاييس وقلبت فيها الحقائق، نحتاج إلى جيل إعلامي بالفعل قادر على التمييز بين الصح والخطأ وعدم الانجرار وراء الأخبار المغلوطة بدون تحليلها وفهمها بالمنطق. الحيادية في الإعلام أيضا مطلوبة، لأن الإعلام هو للناس ويهدف إلى مقاربة الحقائق كما هي، وأن ندع للمشاهد وحده مهمة تكوين رأي عما يجري من أحداث تبعا للمنطق والعقل بطبيعة الحال. الحيادية مطلوبة إلا في حالات معينة: الإرهاب، التكفير، الإساءة للأديان والمعتقدات والأشخاص. لا مجال للرأي والرأي الآخر بالإذن من الجزيرة عند مقاربة موضوع الإرهاب الذي لا يجب أن يكون له في مكان في وسائل الإعلام. للأسف العديد من المحطات المحلية لا سيما اللبنانية بالتحديد يعني غرقت في وحول الإرهاب من خلال استضافة إرهابيين، وذلك بحجة أنها وجهة نظر. الإرهاب بالنسبة لي ولكم ليس وجهة نظر. أقول للطلاب في الختام: ادخلوا هذا المجال من بابه الواسع متكلين على المنطق والضمير والمهنية والإنسانية. وهذا هو جوهر العمل الإعلامي، أن نرتقي بالمشاهد والمتابع إلى أعلى مستويات الإنسانية ولخدمة القضايا المحقة التي تهم
كل الناس، لأن البعض ينظر إلى الإعلام على أنه هو الحق والحقيقة. أتوجه بالشكر لجميع من ساهم في تحويل هذه الورشة إلى واقع حقيقي أقرب ما تكون إلى العمل التلفزيوني بحلوه ومره. اسمحوا لي أن أشكر الصديق الدكتور حسان فلحة الذي وقف معنا ودعمنا بكل الوسائل عندما أبلغناه بنيتنا إقامة مثل هذه الدورة. وأن أشكر أيضا الصديق السيد سامر معز الدين الذي آمن بهذا المشروع ودعمه بدون حدود خدمة لشباب لبنان ولخلق بيئة إعلامية نظيفة وراقية. شكر كبير للزميلة لينا زهر الدين التي أسهمت بشكل كبير في هذه الدورة، أيضا للزميل ميشيل زري الذي كان له إسهام في تعليم الطلاب كيفية الاستفادة من وسائل التواصل الاجتماعي بنظرا لخبرته الكبيرة في هذا المجال. الشكر موجه أيضا للصديق توفيق حمزة على الدعم والمؤازرة دائما توفيق. تحية أيضا للمواقع الإخبارية التي اهتمت بنشر أخبار هذه الدورة من بينها لبنان ديبيت وخبر بريس. أخيرا الشكر الكبير والكثير جدا لفريق عمل شركة جو فور ميديا الذي كان يعمل وراء الكواليس. أخص بالذكر هنا ميرنا عيتاني، بلال حطب، عصام عيتاني، لما رمضان، نزار حطبي، وأهديهم جميعا هذا النجاح. شكرا لكم.